كالغيث كن أملا وجد من دون مقياس، سقيا الجمال تبثها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا في باكستان وفي مؤسسة براستكس، أسأل الله العظيم أن يبارك في مساهماتكم ودعمكم التي تصلنا في قطاع غزة، ووصلت أماناتكم إلى الفقراء والمساكين من أهل قطاع غزة والنازحين في شمال القطاع وجنوبه بإذنه تعالى، كما وندعوكم إلى الاستمرار في دعم النازحين عندنا في قطاع غزة للوقوف مع الناس في ظل هذه الحرب الكبيرة التي يقودها الكيان الصهيوني على إخوانكم في قطاع غزة. بارك الله فيكم. ومن حق المسلم على أخيه المسلم أن يسانده وأن يقف معه، وأنتم تقفون مع ثلة مرابطة مع المرابطين في قطاع غزة، وهم الطائفة المنصورة بإذن الله عز وجل، الذين قال في حقهم النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من خذلهم أو من خالفهم. قيل: أين يا رسول الله؟ قال: في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. إخوانكم في حملة مداد الخير، عنوانكم المثمر على أرض غزة العزة. لتطيب أنفاس، طمن قلوب الناس أن الناس